الحمد لله الذي أنشأنا من الأرض نسما واستعمرنا فيها أجيالا وأمما ويسر لنا منها أرزاقا وقسما وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نحصي له نعما وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما أعظمه عبدا وسيدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحباب، ما أجمل وأحسن أن يبدأ المرء بنفسه في كل أمر من أمور الخير والبر والصلاح والإصلاح، فيؤدي ما افترض الله عليه من حقه ومن حقوق خلقه، ويجتنب ما نهى الله عنه ورسوله. وحينما يبدأ الإنسان بنفسه فيأمرها بالمعروف وينهاها عن المنكر، فإن ذلك من أسباب الثبات. قال الله تعالى: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وهو يكون قدوة حسنة لمن يراه فيعمل مثل عمله، وبذلك ينال أجورا كثيرا وتتضاعف حسناته. قال عليه الصلاة والسلام: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيء. اعلموا أيها الأحباب أن من لم يبدأ بنفسه فلا خير فيه لغيره. عجبت لمن يبكي على موت غيره دموعا ولا يبكي على موته دما، وأعجب من ذلك أن يرى عيب عن غيره عظيما وفي عيبه عن عيبه عمى. أحبتي، عندما أبصر المرء عيوب نفسه لانشغل بها عن عيوب الناس، لأن المرء مطالب بإصلاح نفسه أولا، وسيسأل عنها قبل غيرها. كل نفس بما كسبت رهينة. تعالوا يا إخوة نبدأ بأنفسنا ونأخذ معنا آخرين إلى رحاب التوبة والعودة إلى الله تعالى. ونبدأ بأنفسنا حيث نعطي الطريق حقها ولا نؤذي الناس فيها، ونكون حسن الأخلاق مع الآخرين ونعاملهم بأحسن مما يعاملوننا به، ولا نقلدهم في تقصيرهم. هيا نبدأ بأنفسنا ونصل من قطعنا ونعطي من حرمنا ونحسن إلى أقاربنا وجيراننا. ولو نجد مشروعا من مشروعات الخير أو نسمع بدعوة للتبرع لإخواننا المنكوبين نساهم، ولا نقول أين أصحاب الأموال وأرباب التجارات. تعالوا لنحدث التغيير في أنفسنا ونزيل ما فيها من غل وحقد وحسد وبغض لبعضنا البعض، ولنزرع فيها المحبة والنصيحة والنقاء وحب الخير لغيره. قال الله عن أهل الجنة: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا. أحبتي في الله، علينا أن نغير كل ما في أنفسنا من نقص وخلل ونرتقي نحو الزكاة الطهر والبر والتقوى. فإذا حدث ذلك التغيير في أنفسنا فوالله لنا ما وعدنا من التغيير في المجتمع.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.